عاودينا من الاول. اختي انا كنخدم، انا يتيمة، هادي غير خالتي مع من جالسة، حالتها ما حالت الله. انا يتيمة، كل مرة فين كنخدم، غالبا كنخدم في قهوة، داكشي باش ما قسم الله. وغاده مع الزمان. حتى كنتفاجأ بهادشي هذا اللي وقع ليا. اختي جالس خدمتي، جيت عند خالتي، كريت داكشي اللي قسم الله، غادا لدارنا، حتى كنتفاجأ هادشي اختي بلي وقع ليا. نتوما كتشوفوا. شنو وقع لك؟ عاودي لينا. حنا عارفين كي دابا راكي عيانه، وعارفين كانك تعرضتي لاعتداء، زطم لك على راسك، طرطق لك عينيك بجوج بالموس. فهادشي ما كيتوصفش، وهادشي ما كيدخلش للعقل. عاودي لنا اللحظة، يعني فاش اول ما جا عندك شتيه هز الموس ولا جنوي ولا شنو هاز؟ انا شو هز الموس اختي، ما فهمت والو كما تيقولوا. صافي بدا تيضرب فيا، دا لي بزطامي، تليفوني، مور داكشي فقدت الوعي. صافي مور داكشي فقدت الوعي، ما بقيت عاقلة على حتى حاجة. حشا لك الموس في عينك بجوج؟ دابا عينك بجوج تفقاو، ما بقيتيش كتشوفي بيهم في خطره؟ عيني ما تنشوفش بيهم في خطره. شنو دابا كيبان لك غير الظلام؟ شنو قالوا لك الاطباء؟ قالوا لي ما خصك ديري شي عملية اللي كبيرة ما تبقايش تشوفي. هاد السيد كانت بيناتكم شي حسابات، شي مشكل لا، من لا، قبل؟ لا اختي ما كاينش. كتعرفيه؟ بحالو بحال اي واحد. ما عندي حساب اختي مع حتى واحد، انا فوق الارض كاع. تندير لا حسابات اختي لا حتى حاجة. درويشه ديال راسي، داخله سوق راسي، كنخدم على راسي. تنجي بحالاتي، كنطيح كنعس، في الصباح كنوض كنمشي نخدم على راسي. صافي اختي هادشي اللي كاين. هنا كنشوفوا عندك اش قلت لي عافاك الميكرو هكا، قلت لي هنا ما حطوش عليا اش ما يتيقل. هنا كنشوفوا عندك ضرابي واحد اخرين هنايا خباشي في وجهك. وجهي، هادي بالموس. ضربك هو بالموس؟ على وجههم. عاودي لنا كيفاش كان كيضربك. هكاك بحال شي بحال شي وحش كيبرك لك على راسك وعلى وجهك. صافي مور داكشي مشى ليا النظر ديالي، مشى ليا كلشي، ما بقيتش عاقلة على والو. علاش هادشي كامل؟ ما عرفتش اختي، انا هذا هو السؤال اللي ما عرفتش. واش كنقرقب ولا ما نعرفو. صافي جا حيد لي تليفون بصدامي، صافي تا بدا كيشتف عليا. صافي هادشي اللي كاين اختي. كيفاش يعني انت كنتي كطالبي انه حقك يتوخد، كيفاش سمعتي الخبر ديال انه انتحر من بعد ما دار لك هاد الجريمة دارها في حقك؟ انا اختي ما بغيتوش ينتحر، كنت باغا نشوفو في الحبس، كنت باغا يتعذب، ما بغيتوش اختي يموت، كنت باغا نشوفو في الحبس. انا لا اله الا الله محمد رسول الله. كان من قبل كيتعرض ليك، من قبل كان كيجي يتعدى عليك؟ لا. فايت ضربك شي مرة من قبل؟ لا. لا حول ولا قوة الا بالله. باش كتحسي دابا الحريق؟ الحريق اختي عليا. عندك شي ضربه واحدة اخرى بالموس شي قنت اخر من غير عينك بجوج؟ راسي كامل. راسك نشوفوه؟ لا راسي ما مضرب ولكن تيحرقني. يعني عندك مريء كان كيريشك ولا كان كيصدمك على راسك؟ كان كيصدم لي على راسي. كان كيصدمك على راسك. كنتي كطلبيه، كنتي كتقولي له الله يسامح، شنو درت لك؟ مع الشيطان، خذ شنو بغيتي وسير بحالك. انا حيت بداك اللحظة اللي تصدمت ما فهمت والو. صافي موراها فقدت الوعي. حيت ما كتكونيش انت ما عارفه راسك ما دايرة والو، ما كاين والو، ما كتصدمي. لا حول ولا قوة الا بالله، حسبي الله ونعم الوكيل. كان عندك يعني ديك اللحظة انت فقدتي الوعي اللحظة اللي حشا لك الموس في عينيك بجوج. صافي وبدات يشتف لي راسي من تما، مشى ليا الضو ديال عينيا، مشى لي كلشي. دابا عينيك بجوج تفقاو. عينيا متنشوفش. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. أنا تنطالب لا حول ولا الناس قوة إلا يرجعوا بالله ليا. العظيم. وأنا تنطالب من جلالة الملك. تنطالب من الأطباء الكبار يديروا فيا خير كبير ويداويو لي عويناتي. راه عويناتي اختي هما كلشي. ما طالب من الأطباء سواء خارج الوطن وداخل الوطن يقفوا معايا يداويو لي اختي عويناتي. عويناتي اختي هما كلشي، حيت اختي انا يتيمة، ما كاين اللي غيخدم عليا اللي غيكون بيا لا حتى شي حاجة. وتنزاوق فيكم، تنزاوق في الله وفيكم، شوفوا من حالة اختكم وداويوني. شي محسن شي طبيب يشوف من حالي. تنطلب سيدنا، انا مزوقه فيك سيدنا تدخل ليا وتداوي لي عويناتي. تنطالب خوتي خارج الوطن وداخل الوطن، شوفوا من حالة اختكم. ما بغيت والو من هاد الدنيا هادي، بغيت غير عويناتي يرجعوا ليا، بغيت غير عويناتي يرجعوا ليا بحال.